السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم، شحال هادي ما جيت، سمحوا لي كنت مريضه ودابا ملي صحيت وليت شويه، قلت علاش ما نشاركش مع صحاباتي وحباباتي صحابات القناه. هذا راس العام، علاش ما نلوحش ليهم حلوة راس العام يصايبوها في الدار. اللي ما عندوش الامكانيات على حساب ال pâtisserie راه 20 درهم تقدر تطلع لك حلوة مخيرة عائليه. تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تعرفوا التفاصيل ديال الحلوة la crème كيفاش طبقوها بشوية بشويه، راه حتى المبتدئات يقدروا يديروها. الكريم ديالنا نتمنى تعجبكم وديروا j'aime و abonner وشكرا، فعلوا الجرس. بسم الله. دابا غنخدم معكم الجينواز. كنحتاج 4 البيضات، ربع كاس وربع ديال السنيده ومعها فانيليا وحده، عندي 4 معالق تاع الزيت و4 المعالق ديال الحليب ومعلقة صغيرة ديال خمارة و كاس ونص ديال الدقيق force. المهم الدريات راه ضروري خاصكم اما الطراب اما العجانه بحال هكا باش كيطلع لك البيض مزيان. كنديروا 4 البيضات مو السنيده، كنطربوه مزيان حتى كيطلعوا مزيان. دابا غنديروا السنيده، دابا غنطربوه مزيان تيطلع البيض. دابا غنطربوه مزيان تيضاعف الحجم ديالو تيعود بيض بحال هكا. دابا معلقه ديال الخل، معلقه صغيرة ديال الخل، معلقه صغيرة ديال الخل، وقريصه ديال الملحة، قريصه باش تجي البنه صافي. نشعل هذه. دابا الزيت غنديرو بالتدريج بشوية بشوية. 4 المعالق ديال الحليب، ورص تدريجيا بشوية بشوية. تدريجيا بشوية بشوية من تحت للفوق. حاولي تحيديها وديريها بيدك بحال هكا، حيت ملح الفورص ديرها بيدك بحال هكا، حيت البيض طلعناه طلع مزيان. درنا دابا الفورص، ضربي من التحت للفوق بحال هكا. معلقه صغيرة ديال الخميره، هذا هو الزنواز ديالنا. انا شديت اللاطه درت فيها المول، درت الكاغط ديال الحلوة باش ما تلصقش، وكتزيد داك الفوق بحال هكا وكتخوي. نقادوه بحال هكايا ونخشوه في الفرن من التحت 2 دقائق، 8 دقائق، ونديرو عاوتاني نشعلوها شوية الفوق 2 دقائق. درجه حرارة المطبخ، الحرارة ديال الفرن 180. مشعله عليه. نديرو الجينواز الطبقة الثانية، قلت غنديرها بكاوكاو، راه نفس المقادير. ديالنا القهوي درنا فيه شوكولا المر هو هذا، تتخرج من الفرن نوريها لكم. دابا غندير معكم الطبقة المقرمشه. عندي هنايا زلافه ديال ال feuilletine، عندي اللوز حمرته قسمته على جوج، عندي هنا كراميل، انا شريت هذه ب10 دراهم. الا كان عندك غير دانون تاع كراميل تا هو تقدري ديري، انا شريته واجدة. هذه بغيتي ديري panini ديال اللوز زين ديال الحلوة ديال la crème ديالنا. دابا شديت هاد سميتو جينواز، انا كنسقيه بالحليب حيت اللي عنده السكر مبغاش ندير الماء والسكر، درت الحليب بوحدو. هي اصلا راه فيها السنيده حلوة بلا ما نزيدو الحلو اخر عاوتاني، نسقيها كلها بالحليب. دابا غنديرو الطبقة المقرمشه، غنوزعو على الطبق كامل هنايا. دابا غندير اللوز الفيلي فوق منها، راه كتجي لذيذة وزوينه، جربوها كاع ما كتهز الفلوس بزاف. دابا غندير طبقه اخرى ديال الكريمة. دابا غنديرو الطبقة ديال الكريمة. دابا غندير الطبق الثاني، هاي درت الكريمة وغادي الطبقة ديالنا. انا كنشريه واجد، هادي 10 دراهم تاع ال glaçage واجد بلا ما تبقاي تمحني وتعذبي، 10 دراهم موجود. انا غنديرو فوق وقال لي ذوبها عاد واش ديريها. الشيء اللي قال لي، قلت لي نديرو بارد، قال لي لا تخدم. دابا مرحلة التزيين. هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوة ديالنا. نتمنى تعجبكم وديروا j'aime و abonner وفعلوا الجرس، وبارك عواشركم في هاد سنة سعيدة لينا وليكم كاملين، وشكرا.